السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي في الله، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. جيناكم اليوم إن شاء الله بوصفة جديدة نتمنى تنال الإعجاب ديالكم، اللي هي عبارة عن طاكلياتيل بالسمو فيمي، طاكلياتيل بالسلمون المدخن. كما كتلاحظوا معايا أحبائي في الله، غادي نمشيو معكم بلا ما نطول عليكم ديريكتومون المقادير وطريقة التحضير. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو طاكلياتيل على هذا الشكل هذا، او اي نوع ديال السباكيتي اللي عندكم في الدار، معجنات اي نوع. انا غنستعمل الطاكلياتيل هذه عندي انا كطيب 6 حتى 7 دقائق. غادي نحتاجو لواحد البصله صغيره مشلضه على هذا الشكل هذا. غادي نحتاج شويه شامبينيون، انا عندي الشامبينيون ديجا مكونجلي، المهم تقدروا ديروا ديال العلبه ماشي مشكل، متوفر. بطبيعه الحال غادي نحتاجو لا كريم، حيت هاد البلا هذا اللي بغينا نصاوبو ان شاء الله غادي نصاوبو بلا كريم مع السمو فيمي. غادي نحتاجو واحد شويه ديال الزبده، شي معلقه كبيره ديال الزبده. بالنسبه للعطريه غادي نحتاجو الملح ما غاديش نكثروا من الملح، القليل من الملح، حيت اصلا السلمون عندنا كيكون اصلا مالح. المهم صديبو على حسب الذوق كما كنقولوا. غادي نحتاجو زيت الزيتون او ما يسمى زيت العود. غادي نحتاجو لي زابدو، الاعشاب المنسمه. غادي نحتاجو الابزار والحار. هاد الفلفله حاره صديبون، كاين اللي كيبغي الحار وكاين اللي ما كيبغيش الحار، هذه كتبقى اختياريه. والفرomاج، اي فرomاج عندكم، انا عندي هاد النوع ديال الفرomاج، اي نوع عندكم في الدار ممكن تخدموا به. كما كتلاحظوا معايا انا راه ديجا درت واحد كاسرونه، درت فيها الماء يغلى باش نديرو فيها الطاكلياتيل ديالنا، باش نديرو فيها لاباط ديالنا. او ميم طون راه كنخدمو لاباط ديالنا راه كطيب، كونسا ما غاديش نضيعو على الوقت. او ميم طون غادي يطيبو بجوجهم في دقه واحده. نمشيو معكم ديريكتومون طريقه التحضير. خليكم معنا خوتي خواتاتي، هذا الفيديو ما غاديش يكون طويل، خفيف ظريف على قبلوكم. يلا بنا الى طريقه التحضير. الان اخواني اخواتي، بالنسبه للماء ها هو كما كتلاحظوا معايا، راه غنديرو نضيفو فيه واحد شويه الملحه، وغادي نضيفو فيه القليل من الزيت. ومن طون المقله عندي كنظن راه سخنات، غادي نضيفو فيها قليل من الزيت المائده، زيت الزيتون. غنضيفو فيها هاد المقدار ديال الزبده. دابا غادي نضيف طاكلياتيل ديالي، تقريبا غادي تجلس واحد 6 حتى 7 دقائق، ومع مرة غادي نقلبوها مع الشاي. كما كتلاحظوا معايا الزبده ديالنا راه دابت. غادي نضيفو فيها البصل، نخلو البصله حتى واحد شويه تبيض ما تدبل لينا. عاد غنضيفو عليها الشامبينيون. كما كتلاحظوا معايا اخوان، بعد ما دبلات لنا البصله غنضيفو عليها ديريكتومون الشامبينيون. ونتركوهم واحد شويه يطيبوا حتى هما مع بعضياتهم ونرجعوا معكم. اخوان واحد القضيه، مره نحركوا لي باد ديالنا حيتاش كتلصق، دي فوا كتلصق. نحركوهم ونخليهم. اخوان عندنا اليكم من جديد. دابا غادي نضيفو السمو. السمو اصلا ما كياخذش الوقت بزاف باش يطيب. غادي نضيفو القليل من الملح، والملح القليل جدا. نضيفو الاعشاب المنسمه، الابزار، هريسه
والحار السودانية. نجمو المكونات مع بعضياتهم. نتركوهم واحد المدة بيد ما يطيب غير واحد شوية، حيت شوف اصلا راه مدخن يعني ما غياخدش الوقت بزاف. نرجعو معكم اخوان. دابا غادي نضيفو لا كريم. وفي حالة الاخوان لا كريم كانت عندكم عاقدة على هذا الشكل هذا، غادي نضيفو فيها واحد شوية الحليب باش تطلق. عندكم لا كريم ليكيد مكاينلاش نضيفو فيها الحليب. انا ضفت 200 هنايا، غادي نزيد فيها واحد شويه، تقريبا شي نديرو فيها شي 300 غرام. سي بون، هذا هو القياس. وغادي نتركوها واحد شويه غير تعقد لينا واحد شويه لا كريم، ونرجعو معكم خوتي خواتاتي. بالنسبه للطاكياتي بعد ما طابت لينا وصفيناها، غادي نضيفو فيها واحد شويه زيت الزيتون، زيت العود. هادشي علاش؟ باش ما تبقاش تلصق لينا. على بيبارت الناس كيديروها من بعد، غادي نحاولوا من بعد ملي كتبي تخدم بها كتلقاها شي لاصق فشي معجنه هكا، غادي ما غاديش تلصق لينا. وغادي نخدموا بها وقت ما بغينا نخدموا بها، حيت انا ما غاديش نخدم بها دابا. الا كنتو غادي تخدموا بها في هذيك الساعه، اون فوا ديروها في شينوا تسقطر، ضيفوها على لا كريم ديالكم بعد ما طيبت لا كريم. وغادي نتركوها جانبا ان شاء الله حتى بعد ما طيبنا لا كريم، تعقد لنا لا كريم واحد شويه، ونضيفوها عليها وتشوفوا معنا الشكل النهائي. اخوان بعد ما بدات كتعقد لينا لا كريم ديالنا، غادي نضيف فيها واحد جوج فروماج. وهذا الفروماج كيبقى اختياري، فروماج كاري ولا فروماج مثلث، اي فروماج عندكم هذا كيبقى اختياري. الا بغيتو تضيفوه غادي تضيفوه، بغيتو تستغناو عليه تستغناو عليه. ونخلوهم يذوبوا معاهم. ولا كريم هما كتلاحظوا معايا بدات كتعقد، حيت انا ناقص على البوطه مزيان. ونتركوها تتعقد واحد شويه، مابقاش ليها بزاف، تقريبا 5 دقائق، ونرجع معكم ان شاء الله. وصلنا للمرحله الاخيره اللي غادي نضيفوا المقرونيه ولا هاد الطاكلياتي ديالنا مع لا كريم، باش تشرب فيها شويه، باش تشرب فيها لا كريم وتشرب فيها، تعطي البنه ديال لا كريم في الطاكلياتي ديالنا. غادي نحركو المكونات ونخليوها غير واحد شويه. غادي نغطيو عليها ونخليوها واحد شويه اخوان اخوات، ونرجع معكم باش تشوفوا الشكل النهائي. ما تزابيوش اخوان. نسيت ما قلت لكم باللي غادي نضيفو عليها الفرماج من الفوق باش يذوب معاهم، وغادي نخليو واحد شويه الفرماج للتزيين، ونغطيو عليها. الفرماج راه غادي يذوب بوحدو. هذا مكان اخوان. السلام عليكم، عدنا لكم من جديد مع الشكل النهائي ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم، اللي هي طاكلياتيل مع سومو فيمي. كتجي على هذا الشكل هذا. درنا واحد شويه الفرماج من الفوق افيك لي زيرب ديكوراسيون كما كتلاحظوا معايا. هذا هو الشكل ديال البلا ديال اليوم ديالنا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى تجربوا اخوان الاخوات، ونضرب لكم موعد في لقاء قادم ان شاء الله مع وصفه ان شاء الله جديده. وشكرا لكم بزاف، ودمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.